اخوتي السلام عليكم. كما تلاحظوا معنا ها واحد الانثى ديال العنبر الخوت، ما شاء الله زوينه اخوتي، فيها ناضي. هذه يا خوت مازال ما مدبر لا على الذكر لا والو. ما كانت تخاوات لي مع واحد الذكر ديال العنبر ديال البلايق، ودابا تحمق باغي تدخل عنده لهنا، ولكن ما مخليهاش باش اخوتي تندبر لها على شتكيه ان شاء الله. هي راه بليصه اخوتي في داك الشجره راه فينا، ولكن خرجت لي من تما وجات لي لهنا. ها هي فين طلعت الخوت. ان شاء الله الا ضبط لها اخوتي على شي انيبريه اخوتي يكون في لونها، الا ما لقيتوش عاد نشوف لها اخوتي لون اخر ان شاء الله.